الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. رئيس الحفلة الموقر وسادة البررة والأساتذة الكرام، إني أتمنى أن أكتب بين أيديكم خطبتين يسيرة وجيزة حول موضوع الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. فالالتماس منكم جميعا أن ترغبوا في السماع والعمل بالمعروف والزهادة في المنكرات. إخواني في الإسلام، الله الذي خلق الجن والبشر يريد أن يدخل عباده في جنات عرضها السماوات والأرض. لذلك هدى الناس إلى الصراط المستقيم والسرور التي تهديهم إلى الجنة والرضوان. فقال تعالى في القرآن المجيد: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. إن هذه الآية الكريمة تدل على أن المسلمين يجب عليكم أن يشكلوا فئة خاصة تأمر بأمور الصالحات والخيرات وينهاهم عن المنكرات والفواحش والذنوب الكبيرة والصغيرة. إنما تقوم هذه الجماعة بهذا الأمر المهم. فعدد كبير من أفراد المجتمع البشري يستحق الجنة وآلاءها، وعندما تنصرف هذه الفئة عن وظيفتها يستحق عدد كبير من الناس العذاب الخالد والجزاء الدائم المرضي. إخواني في الله، ألا تعلمون أن أبرز صفات المؤمنين والمؤمنات أنهم يأمرون بالمعروف إذا وجدوا الفرصة وينهون عن المنكرات والفواحش إذا منحوا الوقت لهذا العمل الجليل، كما ذكر الله تعالى في كتابه الخالد الباقي إلى يوم القرار: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة. إن الله تعالى قدم ذكر الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر في مجالس والنهي عن المنكر، ثم ذكر إقام الصلاة وإيتاء الزكاة. هذا الذكر من الذكر يدل على أهمية الأمر بالصلاة والزكاة والخير والفلاح والسعادة، والنهي عن الشرك وشرب الخمر والزنا والكذب والمكر والظلم والجور والكبرياء والكفر بالله والفسق والفجور. وبذا أختتم كلامي وما علينا إلا البلاغ.